عبر التواصل والفضائيات. عمران التميم بخبر طبانه. جزء سادس البيت الطين ضفنا، يقول القبل 16 عام انهدم حيطانه. بيا واهس تريد نشاهد الحلقات واحنا قلوبنا من الحزن خلصانه. عذيب ما تقل منين مثل تجيب، يا هي جيت دوره تحطه بمشانه. وهليل رحل والضحك باهت ضال، وظل وحده بدير عقب خلانه. وبلايا الغيو بيت الطين ماي الراس، صارت كم سنة مسدود دكانه. وهالمرة شلش ما يرد راح بعيد، ايسنا صدق وبحزن خلانه. جميل جميل. المريض اللي بالدسيم الوين بيترحون، وسعدون المضم الساد بيبانه. واذا ردت عصابة واثر الشلتاغ، سعيد ما حتى يصير سجان. يا عمران التميم شهيجت بالروح، تدرى رواحنا من الحزن زهقانه. البيت الطين منك ما نريد اجزاء، نترجاك غيره بساعة عنوان. الله عليك كبير.